اسمعوا، يمكن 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 نمتلي شوي، مبين شي من عيوني ما بعرف والله. so اخذت لي رقده كانت بتجنن، هيك الشمس ضاربتني والشمس عم تلعب بشعراتي وهوا ال AC هيك، يعني نومه wow صراحة كتير فرنسية النومة. المهم فقت ميتة جوع، so الحمد لله في عندهم اكل هون على القطار. so اخذت هي ال pesto pasta وساندويتش وقهوة مشان صحصح، لأنه لساتنا بأول اليوم. يعني أنا حاسة إنه هلأ الساعة 7 المساء، 6 المساء، الساعة لسه ما صارت 12. أنا كيف بدي ضل لسه 12 ساعة تانية صاحية؟ ما عندي أي فكرة. المهم أكثر شيء مستمتعة فيه صراحة هو القطار، كثير هيك حابة الطبيعة اللي عم شوفها، القعدة جدا مريحة. شو أيام السويد، حاسة حالي بالسويد. المهم خليني لكم أنا ليه بفرنسا. so اجيت على فرنسا مع فيشي لأنه رح نعمل كتير شغلات سوا هون، وبنفس الوقت رح نستفاد من السفرة لصالحنا. so رح نعمل كذا شغلة لازم نعملها هون. so 2 ب1. هو هيك، هي اسمها ال business mentality، 2 in 1. هي كتير قهوة النسكافيه، بنصحكم كتير فيها. كيف ربط المواضيع عندي. المهم هلا رح اكل. رامي is bonding مع Saudi Reporters بشكل صاروا best friends. انا عم بغار انه انا قاعدة لحالي. شو عم بيحكوا مع بعض عن شيء. لا لا، go one. This is the It's a classic. اوبا. ايوه. انا بغارها. شو بدكم من خطيبي؟ خلاص احنا صرنا besties. لو صرنا besties، صرنا besties. ضفنا بعض ال Snap، عندنا ال streaks. شفتي ال gift اللي وصلت؟ شوفي. الله الله الله. اخذت شو؟ ونارين ما عندها. قلب محارب. قلب محارب. وانا وين كنت نايمة؟ عم بتخوني والله. كنت حاسة من الأول إنه في وراكم قصة. baby. قلب محارب. رح أروح القعدة مملة معه. حكي شباب نقلي فيه. Cuties. Okay خليني اخذكم معي لانه حاسه اني ضيعتكم اليوم، كل شوي بصور لكم بمحل. so بهي اللحظة انا بال شو بيقولوا له؟ ascenseur، ascenseur. Okay je suis انه وصلنا، عم بتقول فهمتوا عليها. Okay يا قلبي وانت انتبهي على حالك. So المهم خليني اقعد واشرح لكم قبل ما اخذكم على غير محل واصدمكم اكثر. عم بمشي هيك لانه حامله شاحن اتقل مني. Okay so نحن اجينا على باري، s'il vous plaît، باري. وبعد بعد فرنسا، يا عيب الشوم، يا عيب الشوم، يا عيب الشوم. قال بعد فرنسا، بعد باريس قصدي. اجينا على ضيعة او مدينة اسمها فيشي. So هون انا جاي مع فيشي وطلع عندهم اوتيل وسبا وقصص وحركات، يعني شيء بجنن. So هلا انا منكوشه لانه حنروح وحنعمل facial و spa وندلع حالنا ونهتم بحالنا كله مع ال team. بعدين حنرجع على باري. قوية الباري طلعت مني، طلع لي انه salut، انه s'il vous plaît. هلا بقولكم الفرنسي، اذا بتعرفوا اي شيء قولوا لي. So هلا نزلت لحتى اتغدى وبعدها رح نعمل facial. طبعا رامي الله عليم وينه، لانه هو مانو بالشغل بالمكتب، انما عم ياخذ his calls online. So cute، هو عم يشتغل فوق هلا وانا رح اكل مع ال team تحت. لازم يكونوا احكي فرنسي. Bonjour. Bonjour. صحة وهنا. هاي بالفرنسي. صحة وهنا. Okay guys، حاسه حالي برحله مدرسيه مع الشلة كلياتها. So اجينا هلا مع ال team لحتى نشوف المياه المعدنية السخنة الطبيعية. صح؟ صح. Yes. Okay شوفوا، so هون في بركان. انا اسفه، سامحيني. شلون بدي اقول volcano بالفرنسي؟ Volcan. Volcan. هيدا هو ال volcan، هيدا اقوى volcan فيكم تشوفوه. Course، بس هيديك هديك اكبر. Volcan. ايه، فقالوا انه بيستعملوا لا، هول الأكبر حسيت المي بال beauty product. لانه كثير مياه غنية بالمعادن، so it's good ل our skin. شطفت ترى ورا. نار، صح؟ صح صح. بس خلص انا اقول. عم خبي زوز. شوفوا يما العمى، شوفوا عم تغلي. حلوة الصورة. ذكرى. لا ذكرى احلى، لا ذكرى كذا. فهاي هي المي اللي هاي هي المي اللي بيستخدموها لكل شيء بال شيء. هنا مياه معدنيه. نعم، thermal، طالعه من الارض. قد ايه الحرارة هون؟ 60 degrés، 60 درجه. Guys، شايفين البخار؟ ليكو هي المي هيك سخنة من الله، لأنه عم بتمر من جنب البركان. لك أنا بدي أشوف البركان والنار، بس يلا ما عليه. هلا هي المي كتير منيحة للبشرة، so Vichy كل منتجاتهم بياخذوا منها هاي المي لأنه مفيدة كتير للبشرة.